मैं चंद बात अर्ज करूँ। रात तो माशाल्लाह हमारे कुर्राओं ने पढ़ी है। उंगली कटाकर शहीद होना मैंने पढ़ा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. سبحان الله. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. سبحان الله. إن ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. سبحان الله. بل أحياء ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. سبحان الله. سبحان الله. وبشر الصابرين. وبشر الصابرين.
الذين إذا أصابتهم مصيبة الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. الله أكبر الله يا الله حياك الله. يا رب الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا إليه راجعون. حياك الله يا رب. يا رب أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. ما شاء الله ما شاء الله. وأولئك هم المهتدون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله
ويعلم ما في الأرحام. سبحان الله. وما تدري نفس بأي أرض تموت. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. وما تدري نفس بأي أرض تموت. إن الله عليم خبير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس ارجعي إلى ربك راضية مرضية. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يا رب يا رب اغفر لي ولوالدي. ما شاء الله ما شاء الله يا رب. الله ما شاء الله. يا بارك الله في صوتك. ارجعي إلى ربك راضية مرضية. يا رب يا رب. يا رب فادخلي في عبادي. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم صل. وادخلي
بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وتواصوا بالحق إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد سبحان الله ما شاء الله. ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد
صدق الله